بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هذه هي المحاضرة السابعة والأخيرة في مادة المالية العامة لطلبة الانتظام والانتساب الفرقة الثالثة كلية الحقوق جامعة طنطا. هنتكلم بداية عن ضابط الإنفاق العام، وضابط الأول هو ضابط المنفعة. وضابط المنفعة يقصد به أنه هو يجب أن يترتب على النفقة العامة تحقيق المنفعة القصوى للمجتمع، أو أكبر منفعة ممكنة للمجتمع من خلال هذه النفقة. المقصود بالمجتمع هنا المجتمع ككل، أو فئات المجتمع المنوط بها هذه النفقة، أو قطاعات المجتمع المقصود بها هذه النفقة التي تم إنفاقها. فلا يتصور إطلاقا أن أنفق مبالغ معينة دون أن يترتب عليها تحقيق منافع عامة للمجتمع. لكن كيف تقاس هذه المنافع العامة؟ اختلفوا، قال لك هناك معيار شخصي وهو معيار مدى الدخول المتبقية للمجتمع وللأفراد، والمعيار الثاني معيار موضوعي، وهو بيتكلم عن إذا ترتب على النفقة العامة زيادة في الدخل القومي فبشكل مباشر وغير مباشر تكون قد حققت منفعتها، او انه هناك معيار اخر حساب اللي هم بيسموه معيار الحساب الاقتصادي. وقال في وفق لهذا المعيار هو اقرب شويه، يقول لك ايه؟ انه اذا ترتب عليها، او انه كل تدخل للدوله يعتبر مفيد سواء كان في النطاق الاقتصادي والمالي فعلا، إذا كان مهم بالنسبة للجماعة. يعني التدخل ده كان فعلا مهم بالنسبة للجماعة، مهم إن أنا أبني مصنع، مهم إن أنا أنفق على التعليم، مهم إن أنا أبني. فقال الأهمية هنا تقدرها السلطة السياسية عادة زي ما قلت، لكن ما فيش ضابط فعلا يقدر يقول لنا ضابط المنفعة ده نظبطه ازاي او نقيسه ازاي. لا، ليس له قياس، لانه يختلف من شخص لاخر ومن دولة لاخر ومن مجتمع الى اخر. لكن نقدر نقول دايما خدها قاعدة، انه تحديد المنافع التي يجب، او النفقات التي يجب انفاقها لتحقيق منافع معينة، ده قرار سياسي بالدرجة الأولى، أو تفضيل سياسي. وزي ما بنقول دايما في هناك ما يسمى بسلم الأولويات، فقه الأولويات أو سلم الأولويات، إيه قبل إيه وإيه أهم من إيه. فأنا أقول الإنفاق على التعليم أهم، ولا الصحة أهم، ولا الاستثمار في الزراعة أهم، أم في الصناعة أهم. دي مجموعة من الأولويات، أو تمشي بالتساوي في كل القطاعات. فهذا تفضيل سياسي، فالسلطة السياسية هي اللي بتحدده، وبناء عليه بتبدأ بعملية انفاق، زي عملية الخطط، خطة خمسية، خطة سنوية، خطة ثلاثية، خطة أقول لك إيه قبل إيه في خلال هذه الخطة أو تلك. الضابط الثاني ضابط الاقتصاد في الإنفاق العام، وهو الضابط مهم جدا، وهو يجب إن هو تحقيق أكبر منفعة ممكنة بأقل تكلفة ممكنة. أكبر منفعة ممكنة بأقل تكلفة ممكنة. وده بيحارب ما يسمى بالتسيب المالي، أو إهدار المال العام بقدر المستطاع. لكن ما اقدرش اقول انه المنفعه مهمه جدا للمجتمع، واقول لا ده الانفاق كتير والانفاق مش عارف، لا هو ده ثمنها او دي قيمتها خلاص تتعمل، وهكذا. ومش بس المنفعه بيبصوا لها اللي هي الحاليه فقط، لا الحاليه والمستقبليه، تنفع الجيل الحالي والاجيال القادمه. وعشان كده دايما هناك رقابات، مش رقابه واحده على الانفاق العام. اول رقابه زي ما هو في مصر بيسموها الرقابه الاداريه، وهي ان السلطه الاداريه نفسها المهتمه بعمليه الانفاق او المختصه بالانفاق زي وزاره الماليه لا تقوم بصرف، او لا توافق على صرف اي مبالغ في الجهه الاداريه الا اذا كان وارد في الموازنه العامه للدوله. وبالتالي توافق، لو كان وارد، غير وارد مش هتوافق عليه. رقابه محاسبيه مستقله، ودي بيتولاها جهاز مستقل. في بعض الدول بيسمى في انجلترا بيسموه المراقب المحاسب العام، وفي فرنسا محكمة المحاسبات، وفي انجلترا في مصر عندنا بيسميه الجهاز المركزي للمحاسبات، وبيطبع هو جهاز مستقل عن الحكومة، يطبع رئيس الجمهورية بصفة مباشرة. هناك نوع ثالث من الرقابة اسمه رقابة برلمانية، ودي تقوم بها السلطة التشريعية عند إعداد الموازنة وعند انتهاء الموازنة أو في الحساب الختامي. وطبعا دي مهمة جدا، هذه الرقابة البرلمانية بيبتدي حاسب الجهة أو المسؤولين عن عملية الإنفاق وكيف توزيعه. العوامل المحددة للإنفاق كثيرة جدا، عوامل سياسية زي ما قلت قبل كده أشرت إن في عوامل سياسية هي اللي بتحدد الإنفاق العام. العوامل السياسية تتمثل في إنه في المذهب بتاع الدولة، نوعها إيه؟ دولة رأسمالية، دولة غير رأسمالية، تتمتع بالمذهب الحر،
قديما كان انفاق رمها نظام رأسمالي ممتد من القديم للحديث، لكن كان دولة حديثة بقت دولة متدخلة، فالمسألة اختلفت من المذهب الحر اللي كان بيقول الدولة لا تتدخل إلى المذهب التدخلي الدولة تتدخل. والمذهب الاشتراكي برضو الدولة هي قائمة بكل شيء، في حجم الإنفاق العام أكبر، وفي النظام التدخلي حجم الإنفاق العام أكبر، وهكذا. هناك عوامل مالية كثيرة جدا، وهو حجم إيرادات الدولة. كلما زادت إيرادات الدولة زادت نفقاتها العامة، والعكس صحيح. إذا في محدودية في الإيرادات في أكيد محدودية في الإنفاق، فالعوامل المالية مهمة جدا بالنسبة للدولة. المقصود بالعوامل المالية هنا العوامل المالية اللي هي قدرة الدولة، العوامل المالية الإيرادات العادية من ضرائب ورسوم وخلافه، لكن لا ألجأ للقروض اللي في أضيق الحدود، فمش عايز أتوسع فيها. العوامل الاقتصادية، يعني الظروف الاقتصادية اللي تمر بها البلاد، هي في فترة انتعاش ولا في فترة كساد؟ إن كان في فترة انتعاش فتجد النفقات أقل، في فترة كساد لا، محتاجة تشغل الجهاز الإنتاجي وتضغط نقود أو مبالغ مالية فيه حتى تستطيع أن تحرك عجلة الإنتاج تاني، زي ما حدث بالنسبة للأزمة العالمية الثانية، وزي ما يحصل دلوقتي. إنه مثلا ترامب بيتكلم على أو أمريكا، رئيس أمريكا بيتكلم على إنه محتاج مليارات حتى يستطيع إن هو يضخ في الاقتصاد عشان الاقتصاد يبتدي ينمو، لأنه هتصيبه حالة من الكساد. وده بيحدث في الدول المتقدمة. المشكلة بقى في الدول النامية إن الدول النامية هي اللي بتقوم بعملية التنمية، لأن عندها هياكل إنتاجية ضعيفة، فهي التي تقوم بعملية التنمية بصفة مستمرة في هذه الدول، فنفقاتها بتكون الموازنة العامة عندها متضخمة شوية في النفقات. في ظاهرة اسمها ظاهرة تزايد النفقات العامة، وهذه الظاهرة وجدت منذ فترة أو لاحظها منذ فترة عالم ألماني اسمه فاجنر سنة 1880، وقال والله أنا لاحظت أن موازنات الدولة، يعني هو طبعا بتزداد من سنة إلى أخرى، وليها أسباب. هذه الزيادة لها أسباب. قال لك هناك أسباب حقيقية وأسباب ظاهرية. الأسباب الحقيقية لزيادة النفقات العامة، طبعا هو قال الظاهرة في وقتها، لكن العلماء بنوا عليها فيما بعد. الأسباب الحقيقية لتزايد النفقات العامة تنحصر في تطور الدور الاقتصادي للدولة اللي قلنا عليه من شوية، من مذهب دورها الاقتصادي كان مذهب دولة حارسة عدم التدخل، وإلى دولة متدخلة أصبحت تتدخل في كل شيء، وبالتالي بدأت تقوم بإنشاء المشروعات الاقتصادية والاجتماعية وتتدخل، ومن ثم تعمل على زيادة الناتج القومي واستثمار في البشر أو الاستثمار الاجتماعي بالإضافة للاستثمار الاقتصادي، وهكذا. دي اسمها الدور الاقتصادي للدولة، فبتقوم بيه. والتنافس الدولي بين الدول النهاردة في مجال الصناعة وما شابه ذلك أدى إلى مزيد من الاختراعات، وبالتالي الدول تتنافس حتى في مجال الإنتاج، ومن ثم تزيد نفقاتها العامة. تطور الدور الاجتماعي للدولة النهاردة، الدولة لم تعد تترك التعليم وحده ولا الصحة، بالعكس تقوم على الصحة وعلى التعليم، وبالتالي يسموه الاستثمار في البشر والاجتماعي، وبالتالي ميزانياتها محتاجة إلى مزيد من الأموال حتى تستطيع أن تفي بالمهمة التي تقوم بها. ليس هذا فقط، بل الهجرة من الريف إلى المدينة، وكلما تقدمت الناس بينتقل من أجل الصناعة، ولك هعمل في الزراعة، لا ده الزراعة بقت كئيبة، بقت مش عارف إيه، وهكذا. عايز يدور، عايز يقعد في شقة مبسوط كده شويتين. إلا إنه طبعا ده محتاج، طبعا بيحصل ضغط على مرافق الدولة، مباني جديدة وتستطيع محتاجاها الدولة، فبتقوم بعملية البناء والمرافق الجديدة عشان تستوعب العمالة الوافدة أو الأشخاص القادمين من الريف للمدينة. نفقات الحروب، لا يخفى على أحد ما للحروب من نفقات باهظة في العصر الحديث. فهي الحروب قد تقع وقد تكون في حالة الدول في حالة استعداد، أو يسموه التوتر الدولي المستمر، فالدول في حالة استعداد مستمر لمواجهة أي عدوان عليها من أي جار أو خلافه، فبتكون دي نفقات. وذلك نفقات الحروب يعني بتقتل أي ميزانية وتحتل مرتبة كبيرة جدا فيها. التطور في الوظائف الإدارية للدولة، كل ما زادت وظائف الدولة الإدارية وزادت وزاراتها وإداراتها، ويفتح مجال هنا وإدارة هنا وإدارة هناك، كل ده بيؤدي إلى انه مزيد من النفقات العامه للدوله. زياده اعباء الديون، الا الديون دي بقى دي مشكله في كل الدول تقريبا، وهي انه لما يحصل عندها عجز في ايراداتها العاديه من ضرائب ورسوم وخلافه يلجا للديون. الديون طبعا ما بتجيش كده بالساهل، لا قول له ده هتدفع لي كام في السنه، اعباء الدين اللي هي الفايده، فدي طبعا بيكون حمل على الموازنه العامه للدوله، وبالتالي يجب ان
تكون محدودة. انتشار النزاعات الاشتراكية، طبعا كان في نزاعات اشتراكية من سنة 1917 وبدأت تتوارى من بعد 1990 91، من سنة 91 بعد ما بدأ ينهار الاتحاد السوفيتي، فبدأت هذه النزاعات تتوارى، لكنها كانت مرحلة تاريخية موجودة. تطور العلاقات الدولية والتشابك بين الدول، والعلاقات الدولية بتؤدي إلى مزيد من النفقات. افتح سفارة هنا وسفارة هناك، وملحق عسكري وملحق ثقافي وملحق تعليمي وملحق معرفش ايه. ده بالإضافة للتعاون الدولي والمجاملات الدولية فيما بين الدول تزيد من الإنفاق العام. ديت الاسباب الايه الحقيقيه. لكن ايضا الكوارث الطبيعيه، ودي الكوارث دي طبعا ربنا يكفينا ويعافينا منها يا رب العالمين، تؤدي الى مزيد من النفقات. كل الدول مثلا في وباء كورونا عمال بتنفق مبالغ رهيبه على ترصد مبالغ رهيبه لمواجهه هذا الوباء، ان كان وباء، ان كان زلزال، ان كان كوارث طبيعيه، اي ما كان نوع هذه الكوارث. فدي طبعا بتعتبر محتاجه لنفقات كثيره من الدوله حتى تستطيع ان تواجهها. اللي فات ده الاسباب الظاهريه لزياده النفقات العامه، الاسباب الحقيقيه لزياده النفقات العامه. ودلوقتي هنتكلم عن الاسباب الظاهريه لتزايد النفقات العامه. تتمحور هذه الاسباب في اول سبب، هو تدهور قيمه النقود. النقود كلما تدهورت قيمتها او قلت قيمتها طبعا يؤدي الى انه تدفع عدد وحدات اكثر مما كنت تدفعه من قبل للحصول على ذات الكميه. انا كنت بجيب كيلو السكر ب5 جنيه، دلوقتي بدفع فيه 7، بدفع فيه 8، فالنفقات بتزيد. كنت بدفع للموظف 100 جنيه، النهارده بدفع له 1000 جنيه، وهكذا. فده بيؤدي الى ايه؟ تدهور. معناها انه في تدهور في قيمه النقود، فالدوله تعمل على زياده وحدات النقد حتى يستطيع الانسان انه هو يحيا. وبالتالي بيؤدي الى زياده في الموازنه العامه، وهي زياده ظاهريه، لان انا بحصل على ذات الوظائف، ذات السلع، ذات الخدمات من المواطنين او من المجتمع، ولكن بعدد وحدات اكبر من النقود. التغير في طريقه اعداد الميزانيه. الميزانيه قد يتم اعدادها بطريقتين، بطريقه من اثنين: بطريقه الميزانيه الصافيه او الميزانيه الاجماليه. الميزانيه الصافيه معناها الجهه الاداريه التي تقوم بتحصيل ايرادات معينه تخصم نفقات الخاصه بها، وبالتالي تحول ايرادات صافيه اليها، وبالتالي لا ترد في الميزانيه في النفقات. دي اسمها الميزانيه الصافيه، وهكذا كل الجهات. لكن النوع الثاني اسمه الميزانيه الاجماليه. تحولت الدوله من ميزانيه صافيه الى ميزانيه اجماليه، بيترتب عليه انه كل الايرادات تواجه كل نفقات، وبالتالي يحدث نوع من التضخم في الموازنه العامه. في الحاله الاولى تم الاستقطاع قبل، ودلوقتي بيتم الانفاق بعد، اللي هو بعد الحصول على الايراد، وده بيؤدي الى تزايد النفقات العامه، تزايد ظاهري. التوسع الاقليمي اللي بيحصل في بعض الاقاليم في بعض الدول، ان يحدث فيها نوع من التوسع. المانيا الشرقيه كانت منقطعه عن المانيا الغربيه نتيجه الحرب العالميه الثانيه، وبعد كده انضمت بعد سقوط سور برلين، وانضمت المانيا الشرقيه للغربيه. قامت المانيا الغربيه بدفع تكاليف باهظه في ميزانيتها لمواجهه الظروف الخاصه بالمانيا الشرقيه، كانت دوله فقيره. وبالتالي تضخمت ميزانيه المانيا الغربيه دون ان يعود هناك نفع خاص على مين؟ على اهل السكان الاصليين بتوع المانيا الغربيه. نفس الشيء حصل في المانيا في عندنا في سيناء، بعد ان استعدناها من العدو الاسرائيلي، وكان ذلك عندنا محافظتين كبار. فبدأت النفقات تزيد دون أن يحدث نوع من انعكاس من هذه الزيادة، انعكاس في هذه الزيادة على مين؟ على السكان الأصليين داخل الدولة، لكن لأنه وجهت نفقات جامدة لمين؟ لأهالي سيناء الجدد. بهذا نكون قد انتهينا من المحاضرة السابعة والأخيرة في مادة المالية العامة، والامتحانات هتكون إن شاء الله في متناول الطلبة، وسهلة وبسيطة وميسرة ومقالية، ولا تقلقوا، وإن شاء الله بالتوفيق بإذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.